السلام عليكم أصدقائي صديقاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في قناتكم قناة وصفات ناجحة مع ندى. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة اللي هي وصفة خاصة بالأطفال، فأنا جربتها البنية ديالي وعطتني واحد النتيجة رائعة. داكشي علاش أنا حبيت نشاركها معكم اليوم. فهي وصفة ضد السعال أو الكحة، ومكونات ديالها موجودين عندنا في البيت، فهي فعلا وصفة يعني سهلة جدا، وكما قلت لكم فهي وصفة سحرية. فكتير يعني كتير ما كيمرضوا لينا الوليدات ديالنا في هذا البرد وتيعانيو من الكحة بزاف، وكنضطروا نشريو ليهم لي زونتيبيوتيك، ويعني وما تتكونش عندهم المناعة قوية. فيعني عن تجربة خاصة أنايا عييت من نشري في الدوايات، وملي لقيت هاد الوصفة في يعني في هذا الموقع، فهي وصفة كيستعملوها الهنود. جربتها من التجربة الأولى، فعطتني واحد النتيجة رائعة، واليوم جيت نتشاركها معكم. إذا بلا ما نطول عليكم صديقاتي، فهذه الوصفة كنحتاجو فيها حبة ديال الموز أو نصف حبة، أنا غنستعمل غير النصف باش على قبل أنني كل مرة نجدد الوصفة ما نخليهاش عندي تبقى في الثلاجة. فمن الأحسن استعملي وصفة تبقى يعني استعمليها كل مرة جدديها. وكنحتاج واحد الملعقة من العسل الحر والماء طايب، يعني الماء يكون طايب. إذا أنا غادي نستعمل نصف موزة، غادي ندلكها في واحد الإناء. كما قلت لكم فأنا كنستعمل يعني مقدار اللي غنعطي، فأنا عطيتها 4 ديال المعالقات في الليل ملي بغات تنعس، وفي الصباح سبحان الله العظيم يعني حيدات ليها هذيك حيدات منها هذيك الكحة، وعاودت ليها سميتو يعني عاودت ليها الوصفة في النهار التالي حتى حيدات ليها الكحة. إذا صديقاتي من بعد ما دلكت هاد نصف موزة، غادي نضيف عليها واحد الملعقة ديال العسل، عسل حر. فاصلا حنا تنعطيو لوليداتنا يعني العسل الطبيعي، فهي دي فرصه باش نعطيو ليهم على شكل سيرو. هذا راه كنحضروا على شكل سيرو، ودابا كندير هاد الملعقه ديال العسل وكنضيف عليها واحد القدر ديال الماء طايب، طايب مزيان يعني مغلى، حتى كنحصل على واحد الخليط على شكل سيرو، وكنخلطو بحال هكذا. كنخليه حتى كيبرد، يعني ماشي يبرد بزاف يصبح دافي. هو عندي واحد السيرو، والدراري اكيد غادي ياخذوا لكم هذه الوصفه لان تتكون حلوه وفيها البنان، الوليدات الصغار كيعجبوهم الحاجه حلوه. فبهذه الوصفه غادي تهناي يعني من لي زونتيبيوتيك، واللي كنشريهم بكثره الصراحه، انا تنشريهم دائما، والوليدات ما تتكونش عندهم المناعه. دونك هذه وصفه طبيعيه وغادي تفيدك ان شاء الله، ونتمنى تجربوها صديقاتي وتشافي لكم الوليدات ديالكم ان شاء الله. الله يخليكم وليداتكم، واللي ما عندوش الله يرزقه الذريه الصالحه ان شاء الله. نتمنى تجربوا هذه الوصفه وتصلح معكم، ونتمنى كذلك تشاركوا الفيديو مع صديقات ديالكم باش تعم الفائده. انتظروني ان شاء الله في فيديوهات اخرين ان شاء الله، وشكرا لكم ومع السلامه.